الصوص اللي ما بيخطر لكتير عالم بوصفات الستيك، يعني أغلبنا بيلتفت لصوص الفطر أو صوص الليمون، مع أنه هو من أطيب الصوصات مع أكلات ستيك اللي هو صوص البيبر أو صوص الفلفل الأسود، أو في كتير مطاعم بتسميه البوافر، وهو حرفيا من أطيب الصوصات مع أكلات ستيك اللحم. خليكم معي شوفوا شلون عملته بطريقة كتير طيبة، وشلون جهزت بوريه البطاطا وقدمت هالطبق الحلو. أول شي جبت الستيك اللي من هذا الشكل، أنا بسميه ستيك تومنجيري، بيجي بنص الشرحة عظمة والأطراف كلها عبارة عن دهن أبيض. تبلتهم بس ملح وبهار وكم نقطة زيت لحتى أقدر أخلطهم. حطيت بالمقلاية شوية زبدة وصرت أقلب هالشرحات من طرف لطرف لحتى استووا وتنهنهوا كمان. شلتهم وحطيتهم على طرف. أخذوا معي تقريبا 20 دقيقة، بس أنا كنت عم بقلب باستمرار بنفس المقلاية مشان ناخذ طعمتهم. بنحط كمان شوية زبدة ومعلقتين كبار فلفل أسود مجروش، يعني الفلفل الأسود الحب طحنته بشكل خفيف، وبنقلبه مع الزبدة، وبعدين بنضيف معلقتين كبار من الطحين. وبعد ما تأكدت إنه الطحين تقلب منيح بالزبدة، ضفت له كاسة من كريمة طبخ وكاسة من مية مرقة اللحم. أكيد إذا ما توفر عنا مرقة لحم مسلوق فممكن نستبدله بمكعبات مرقة اللحم، وبنحركه على النار باستمرار لحتى يسمك. إذا حسينا كتير سمك ممكن نضيف له شوية كريمة طبخ أو كمان شوية مي، يعني لحتى يصل للسماكة اللي بدكم إياها. أما البطاطا البوريه، فكيلو بطاطا قشرته وقطعته مربعات وسلقته، وبعدين صفيته من ميته كتير منيح. كتير مهم بالبوريه إنه البطاطا المسلوقة تتصفى من ميتها كتير منيح. وبعدين ضفت لها معلقتين كبار من الزبدة، رح يدوبوا لحالهم بحرارة البطاطا، شوية ملح وبودرة الثوم. إذا بدكم بوريه طيب لا تنسوا بودرة الثوم، بتعطيه طعمة رائعة. وبنضيف حليب شوي شوي لحتى نصل للسماكة اللي بدنا إياها. وجهزت هالطبق اللي طيب طيابة لذيذ لذاذ غير شكل. ويا عيني على ستيك اللحم مع صوص البوافر أو صوص البيبر. إذا جربتوه مرة بس رح تعتمدوه دائما مع أكلات الستيك، فجربوه ما بتندموا. وصحة وألف هنا يا رب.